الخير، كي صبحتو؟ لاباس؟ رانا ماشيين لبشار، هذا وين وصلنا لوهران. ماشيين دروك، ماشيين للقهوة، مازال ما تقهويت. ما درت لكمش فيديو الصباح وخرجت من الدار وكاع parce que نسيت نسيت وصايب فهمتني. Bon، خرجت من الباهية، voilà ها هي الباهية. مشينا القهوة، حوس على قهوة 7 تاع الصباح، حوس على قهوة باش القهوة شايف voilà. ومن بعد غادي ندير لكم فيديو، ندير لكم واحد الفيديو هنا. وصلوا لبلاطو باش نفحتو نحاولوا البشار. وعاد صاحبنا جمال واخويا. المهم ايا هم بعد الله في رواحكم. البرد راه برد قارص، راه يقتل. من بعد خوتي الله في رواحتكم. كما قلت لكم toujours انا ماشي نحوسو على قهوة، راك شايف. اما كاين ناس جوج تاع الشوابين راهم يجرو 7 تاع الصباح، راهم يجرو الله يبارك. هادو يحصولها، هادو عارفين بلي الصباح الاكسجين يكون بزاف. اي voilà انهم هناك تشوفوا فيهم راهم يجرو، هما كلاب الله يبارك. وحنايا ماشيين منا نوصلو قهوة، باش قهوة. المهم كي نوصلو كاميرا لكم قهوة من بعد. يا السلام عليكم. اي خوتي رانا رجعنا لكم. Bon بعد ما عرفت باللي ال train تاع بشار غادي يطلع حتى 10، وراه عاد 7 تاع الصباح. Alors décidé باش نضيع شوية وقت. فاهم كيفاش نضيع الوقت؟ انني نروح à pied حتى البلاطو، كاين ساعة تاع تمشيه الباهيه حتى البلاطو، كاين واحد الساعة و10 ولا تما. خير ما غادي نقعد شايف نروح في طاكسي ونقعد تماك حاصل ولا كاع غير مجمع. Alors نروح à pied شوية، ندور شوية في وهران، malgré ما كان ما تدور تاع وراها خاوية، افري خاوية عليك حاجة ما حلتش باش تبين لك بلي مازال كاينه الظلمة. الشعب كاع راه يتمشى بال phare، وكاين اللي لا غالب عليه ما يشوفش مليح تمشى بال phare بال phare. المهم يتمشى بواحد فيهم. هي هذا هو. واحد شوية نوصلو واحد الساعة حتى لخطره ندير لكم فيديو هكا فقدتكم فيه، فاهمين؟ ومازال ما تقهويت شايفين سما مازال ما تقهويت. من راني نحوس على قهوة اللي ما فهمتش علاش ما كانش قهوة محلولة دروك، ما فهمتش علاش، راهم بالعين ولا ما كانش في هذا ال secteur. المهم ايوا تهلاو في روحكم، السلام عليكم، الى الملتقى ان شاء الله، bye. Bon السلام عليكم. Enfin تقهوينا enfin تقهوينا ورانا هاودين، عندنا من هاودا direct. شوفوا هادي عندنا بن هودا منا. Après كي نوصل la gare راني نقول لكم منا هادي كلية الطب، كلية الطب، هذا كلية الطب تاع وهران تاع أورو. المهم صافي مبقالناش بزاف، شوية ندخلو شوية في بلاطو تما كي رانا تما، هي من بعدين لما يكون. Alors enfin نستنى غادي ندخلو نسقسيو شحال ال ticket تاع هاد ال char. Normalement كاين 230، 260، je sais pas شحال la différence تاعها، نشوفو. على بالي بلي ما كاين حتى différence، نشوفو. ايوا à tout de suite، يا دوك ندخلو نشوفو. السلام عليكم. ايوا ها شرينا train، ها ال prix. قالك première classe مليحة، je sais pas شو فيها، ما باليش انا bénéfice، je sais pas انا شو فيها فايدة، شو فيها حاجة شابة. درك نروحو بدلوها، كنا كاع نركبو من الهيهات، بدلوها نركبو منو شايف. يا نروحو نشوفو، ندخلو نريحو. انا اكدو لي غير الاكل، غير ان شاء الله يكون كاين الاكل. هذاك ال sport وكاع غادي نبقى نضرب les pompes والدمير كما قال فريد الزدوكيو. محطة وهران الخطوط الكبرى. À toute، السلام عليكم. Voilà، قالك première classe هادي هي، وهذا وين وين ما كانش حاجه. Voilà خوتي، رانا وصلنا. Bon، قال لك première classe هادي، sais pas كي دايره. Voilà، إيه. Bon، abonnez اذا ماكش abonné، subscribe تما العين، دير j'aime، ما تنساش j'aime. Bon صاي، غادي نطلعو. هي à toute. من بعد طلع الخضرا غادي نفكركم فيديو، وتهلاو في رواحكم. هي peace. مشيت تلاقيت خوتي، ان شاء الله يخدم، ان شاء الله يخدم. زعما يشارجي. وعليكم السلام. زعما يشارجي. زعما يشارجي، زعما شارجي. والله الا شارجاه. السلام عليكم خوتي في الابرار. اللي يبغي يقرا livre ولا يبغي يقرا les livres ولا حاجه كيما هكا في الليل ولا، عندك هاد ال bouton هذا، هادشي هذا. هو هاد ال bouton وهضرب خوتي، ça va نتوما كاع لاباس؟ علامة الزحمة. السلام عليكم. وتقول وتزيد باش نطورو، ان شاء الله غيكون فيه هنايا كاس كاردوتي تخدم لنا les sandwichs. هي كانوا دايرين يعني نعسان، غادي يشوف غادي يقلع منا خطها برده منا. المهم خطرة ندير لكم فيديو في الطريق، غادي خطرة. الفيديو تاع غادي يطول شوية. غادي نجبد الكتمان تاعي ونقلع صاحبي الموسيقى تاعي. تهلاو في روحكم سيدي. بني ونيف. ديري النعناع في الليل. بكم وتتمنى لكم رحلة ممتعة على متن القطار الرابط ما بين مدينة بشار. هذا القطار له الوقوف في المحطات التالية: أرجم دنوش، المشرية، نعامة، عين الصفراء، بني ونيف. Mesdames et messieurs, la SNTF vous souhaite la bienvenue et un agréable voyage à bord du train à destination de Béchar. Ce train s'arrêtera en gare de Rajab Temouche, Mechria, Naama, Ain Safra, Beni Ounif. للنزول. تأكدوا من أنكم لم تنسوا أغراضكم الخاصة على متن القطار. الشركة الوطنية للنقل بالسكك الحديدية تشكركم على اختيار خدماتها. Mesdames et messieurs, le train s'apprête à s'arrêter en gare de Béchar, gare terminus. Nous vous prions de prendre vos dispositions pour votre descente. Assurez-vous de ne rien oublier dans le train. La SNTF vous remercie d'avoir choisi ses services et souhaite vous compter parmi sa fidèle clientèle. ايه خوتي السلام عليكم، c'est bon وصلنا لبشار enfin كوراديو هذا يا الله في رواحكم. كانت expérience شابة مع SNTB. انا هي دروك الركدة الدويشة ركدة. يا السلام عليكم، غادي لكم vlog جديد في نودو التغيير تشوفوا كاع، ندير لكم vlog جديد. متنساوش تبارطاجي و abonner معنا في la chaîne YouTube تاعنا و هذه هي. كنت صوالح ديروهم abonner، تفعيل الجرس، تزيدو تاني ديرو تبارطاجي الفيديو هذا مع صحابك. باغي تشوفها انت، بالك تشوفه غدا اخر يشوف يعجبه بالشعر. ايه السلام عليكم.